اللي يقول لك اتغير عشان خاطري، قول له انا مش هتغير عشان خاطر حد. قول له انا كده وهفضل كده وراضي جدا عن نفسي. قول له ده طبعي ودي شخصيتي وده اسلوبي ودي طبيعتي، واظن ان من حقك انك تحافظ عليها طالما ما بتأذيش حد. كلنا مختلفين ومحدش فينا طبعه زي التاني ابدا، واللي بيحبك بجد المفروض ان هو يتقبلك زي ما انت، هيحبك بعيوبك قبل مميزاتك، هيشوف الحلو فيك اكتر من الوحش، هيحترم فيك اختلافك عنه. من الاخر انت مش هتقبل في حياتك بناس مريضة يطلعوا فيك عيوب الدنيا ويقنعوك انك لازم تتغير، ويمارسوا عليك اساليب التملك والنقص والانانية. المشكلة ببساطة عندهم هم مش عندك انت، عشان مفيش حد فينا كامل وكلنا عيوب، ولازم نستوعب ونفهم ده كويس ونستوعب بعض. من حقك تلاقي ناس تقبلك بطبيعتك، ناس تحسسك انك فعلا مميز ومختلف، ناس يقدروا قيمتك مش يقللوا منها، ناس تحبك بعيوبك وبكل اللي فيك، عشان بجد انت تستاهل تتحب زي ما انت. دمتم بخير.